الزوالي في تونس ما هنا ما يعيش. الغني يعيش فيها كان الغني، اما الزوالي ما يعيش فيها بنيتي. غالونا في الطماطم، غالونا في الفلفل، غالونا في الماء غالية كل، مجنا عايشين، نحن زوالنا مجنا عايشين، عايشين كان الناس الغنية. علاه هذه مش بلاد التوانسة الكل؟ هذه مش بلاد التوانسة، بلاد التوانسة تاع الناس الغني، مش تاع الفقراء، تاع الزواول، مش بلادنا، بلاد الناس الغنية. وانت كيفاش تعيش؟ كيفاش نعيش؟ نعيش برحمة ربي انا وحدي، برحمة الله. براسك ما عندكش ولاد هكا؟ عندي بنات هكا، عندي بنتي وبنتي وولدي. ربي يفضلهم. يعيشك ربي يبارك لك. كيفاش مستقبلهم في تونس؟ كيفاش ترى مستقبلهم في تونس؟ مستقبلهم نحب يقروا، نحبهم مثقفين، نحبهم لاباس عليهم، ما نحبهمش في الفقر. ما نحبش الفقر، خاطر باش يعيشوا بناتي لاباس. انا هاني كبرت ما يهمنيش، اما بناتي شباب مازال شباب يحب يعيش. كيفاش توفر لهم حاجاتهم نتاع الماكلة والتغذيه نتاعهم؟ ناكلوا من كتاب رب، ناكلوا قاعدين ناكلوا من كتاب الله. تخدم انت؟ تخدم؟ ما نخدمش انا. تشري اللحم، تخلط تشري اللحم؟ لا اللحم لا شحم، لا خلط على الشحم، لا اللحم لا العظم. شيء ما خلط عليه. شيء مقرونة جاري، شوية محمصه جاري عربي. هذاك اللي عايشه به. ديما مقرونة جاري؟ مقرونة جاري، شوربة، حاجات نتاع البدن فارغ، فارغ البدن. علي ما شاء الله بدنك صحيح. بدني صحيح ومن داخل فارغ. علي وين الزيت زيتونه؟ وين الزيت زيتون؟ لا عاد زيت زيتونه، لا عاد شيء تو. سكرت الدنيا كل سكر. ما عادش وين؟ انت هو زيت الحاكم غالي، خالي زيت زيتون. في بالك اللي زيتنا قاعد يخرج لبرا ويتباع؟ ايوا خاطر ما نحبوش يخرج لبرا، ياكلوه هنا، ياكلوا فيه الغني. هي ناكلوا فيه الفقاره، الفقار ما ياكلوا شيء. نص لتر زيت هاك. هاي نطيبوا عليها مرقه، نطيبوا عليها مقرونة جاري، شوية محامصه، هذاك العيش. هذاك العيش تاع نحن الزواو. والغني ياكلوا اللحم وياكلوا المشوي وياكلوا وبيت البانوات والدوش والمضافه والكهرباء والدنيا. نحن نركبوا على في من الظروف من الفقر. انت تستعمل ال transport؟ ما نستعمل شيء. على ساقيك؟ نمشي على ساقي، هذاك الساقي نتاع بهي يجري. عليك حشاك. هذاك هو بليت. هذاك هو، هما عندهم الكهرباء ونحن عباها نتاع ساقي. كيفاش عملوا هما الكراهب ووصلوا للمستوى اللي هما فيه؟ هما وصلوا الكراهب ما شيء على شيء. ما تفهميهوش هذا شيء على شيء. احكي لي. اي واش نحكي لك؟ ما نجمش نشكي في تونس. نتبلع كان نسكن في تونس. كان نشكي في تونس نتبلع. الزواولة ما عادش ينجموا يعيشوا في تونس. ها؟ الزواولة ما عادش ينجموا يعيشوا في تونس. ما نجموش نعيشوا خالتي، الله غالب. نتحرق بالشر بليتي. نحب ناكل اللحمة، نحب ناكل شحمة، نحب ناكل حوتة. لا قلينا نهزوا بدوناتنا. كي ناكل في الشوربة، الشوربة فارغة، المحامصة فارغة في البدن. باش نقاوم، باش نحن نقاوم هنا في تونس. تلوم على الدولة. خاطر ما لامي على حد، أنا شادة في رب. ما تلومش على المسؤولين اللي شادين. أنا شد فيه ربي، أنا مرة كبيرة شد فيه رب. شدها هاك في الله. ما نلوم على حد، نلوم ربي هو اللي ما قدر. حبانا ربي هذاك هو اللي ما قدر. هاو قاعد يخزر فينا من فوق، شنو نعملوا ما نعملوش. هو ما أدرى. فهمتي بنتي؟